رهيب، شيء رهيب، شيء رهيب، ريحة تجنن. في داعي احكي؟ والله ما في داعي. إذا بدكم تعرفوا كيف عملنا هاي الصينية، مع بعض نشوف طريقة التحضير. رح نحتاج أفخاذ دجاج، كيلو بطاطا، للصوص بدنا توم، حبتين ليمون مقشرة، معلقة ملح، مكعب مرق دجاج، زيت زيتون، كاسة مي، معلقة صغيرة كزبرة ناشفة، نص معلقة فلفل أسود، كزبرة خضراء، واخلط يا معلم. وهيك صار معنا الخليط جاهز. شوفوا قوام كريمي. وهلا بنقطع بطاطا. هلا بنجيب التبلة مثل ما هي، نترك شوية تبلة للآخر مشان نحطها مشان التحمير. طريقة كثير كثير سهلة. نعمل لهم مساج بعد هلا حبايب بنرش رشة زيت زيتون. إذا عندك ورقة زبدة حط ورقة زبدة، بتعطي طراوة للدجاج كثير كثير وما بتخليه يحترق. هلا بالنسبة للألمنيوم، في كثير ستات البيوت في عندكم الألمنيوم جهة بتلمع وجهة مش بتلمع. على طول الجهة اللي بتلمع بتكون من تحت عشان تحبس حرارة الفرن. نشغل الفرن على أعلى درجة حرارة عندكم، شيلو لمدة من 20 ل 25 دقيقة حسب الفرن اللي عندكم. وهلا بعد مرور 25 دقيقة نشيل الصينية. يا ويلي، شوف حط لنا شوية من الصوص هيدا بيعطيه اللون الأحمر. هلا بنرجع على الفرن، نحطها بالنص حتى تاخذ اللون الذهبي. هلا حبايب صارت الصينية جاهزة. اللون الذهبي، الله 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 الله، ريحة تجنن، خياله في خيال. هاي ما بدها شيء، مثل ما هي بالصينية بتحطيها على السفرة، بس بتزينيها بشوية كزبرة بس فقط لا غير. في داعي احكي؟ والله ما في داعي، والله قلبي الصغير لا يتحمل. رهيب، شيء رهيب، شيء رهيب. يعني بتزين سفرتك برمضان. فيكم تعملوا نفس الوجبة بجوانح، بفروج كامل، اللي بدكم اياه. شوف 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 شوف، يا ويلي، والله قلبي الصغير لا يتحمل. لحن وغنية حبايب القلب. دجاج وبطاطا بالصينية من أطيب الوصفات، بتزين سفرة رمضان، بس من عند الشيف برهان. إذا عجبكم الفيديو لا تنسونا بال share وال like والمتابعة. بشوفكم بحلقات تانية. كان معكم الشيف برهان من أبو ظبي. رمضان كريم.